خلاص مسكت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم. عاملين ايه حلوين؟ يا رب تكونوا في احسن حال. جمعه مباركه عليكم وعلينا وعلى امه العالم اجمعين. سمي الله وصلى على النبي. حط اللايك بتاعك الحلو، تعليق اللي بيبلغ الخاطر، واعمل شير للفيديو عشان الصفحه تكبر بكم. تعالوا اقول لك هنعمل ايه النهارده. صلى على النبي كده. وتعالوا اقول لك هعمل النهارده تسبيكه محشي، احلى تسبيكه محشي، ريحتها هتجيب معاكي لاخر الشارع. اللي رايح واللي جاي يقول لك ريحتك ايه. سنه اولى مطبخ، يجوا معايا يحضروا معايا الفيديو ده. حط اللايك بتاعك الحلو وتعالى نبدا مع بعض. حلوين. معايا هنا حله على النار فيها زيت على سمنه. معايا هنا كميه بصل حلوه فرماها في الكب نص فرمه كده. المحشي بيحب البصل كتير. انا عامله حوالي كيلو رز، عامله كده ايه حوالي كيلو بصل. هاخد نص الكميه كده انزل بيها في الحله. بسم الله الرحمن الرحيم. اسيب النص التاني ده لسه هنحتاجه. بس قلبت البصله مع الزيت كده عشان تاخد لون وتدبل معايا. معايا هنا حته دينه مقطعاها مكعبات صغيره كده، بتعمل طعم حلو قوي للمحشي. انزل فيها مع البصله كده تدبل معاها مع بعض. انزل عليهم بشويه ملح صغيرين كده بيدبل معاكي البصله بسرعه. بصوا يا حلوين كده البصله معايا دبلت واخدت اللون معايا الذهبي ده. ما تحرقيش البصل قوي عشان البصل المحشي يطلع معاكي مسكر. خلي البصل لونها ذهبي بقى. شوفي السر بقى اللي يخلي معاكي ريحه المحشي جميله. اول حاجه انزل معايا بالبهارات، معلقه كبيره كده من البابريكا، وعليها معلقه كبيره كده من السبع بهارات، واقلبهم كده مع بعض ياخدوا التشويحه مع البصله. في الاخر بقى هحط عليها معلقه كبيره من الكزبره، وشوح البهارات كده مع البصله، وبنزل عليها بعصير الطماطم. بسم الله الرحمن الرحيم. معايا الطماطم دي مسوياها على النار وبعدين ضربها في الخلاط. احسن ما انت تضربها في الخلاط على طول، تعطي معاكي قوام التسبيكه حلو قوي. بسم الله. وننزل بالطماطم. واول ما الطماطم تبدا معايا تتسبك كده انزل عليها بمعلقه من الكمون كده صغيره، شويه فلفل اسمر، معلقه كده من السكر، واقلبهم كده مع بعض. واغطي عليهم بقى لغايه ما يتسبكوا تاني. بصوا بقى يا حلوين، ما شاء الله عملت حله المحشي الحلوه دي اللي انتوا شايفينها دي. كمان عملت جنبها شويه كوسه حلوين كده. بصوا بقى عشان انصب على المحشي معايا هنا شويه شوربه سمينه بتاع البط، حط عليها معلقتين صلصه من بتاع الطماطم. بسم الله. وانزل على حله المحشي كده وانصب عليها قدامكم. بسم الله الرحمن الرحيم. انزلي شويه بشويه وتهزي الحله بتاعتك كده ايه عشان تشرب معاكي الشوربه. نجيب السبيتله بتاعتك كده تاكدي من الجناب كده ان الشوربه نزلت تحت. نغطي عليها بقى عشان نستوي. شايفين بقى حلوين جمال المحشي ما شاء الله. اخر حاجه بقى شويه سمنه على زيت مع فص نسكافيه.